العجوزة هذه جداتي، كل صباح يما فاتحة ومريم لاله اختي يقوموا بها كي العروسة، محرمة الفتول القاط والسبحه باش يصدروها على الكرسي. الكرسي نتاع الصدف المنقوش اللي بعمرها ما تبيعوش. دارنا ديما متحوفه كيما زمان، ماني سمتها دار السلطان. حمدي ربي اللي عطالك. يما تخدم القفاطن كيما في وقت السلاطن، الطرز بالفتله والمجبود، البنات زين المقدود. او خرج بوعلام خالي سمينه شوية بوهالي يبيع العجينة الزوالي في marché بوزرينه. صح بوعلام. كيما يما هو تاني عينو في الكرسي العثماني، كما تلعب في هذوك العينين غير هذاك اللي ما تسمحش فيه ماني. هذا جمال خويا الصغير في الدار هو المازوزي. وقويمك كالصبحت شوية. شيخ بابا عنده طاكسي ديما راشية مطبطبه، حالتها حالة القصبة. هذه هي دار الحوزي مقابلتها دار الشعبي. عبد المجيد جرنا يا صاحبي، راجل صحيح كي العرصه، يخدم العزيز في المرسى، عنده طاشمه دريه معمرته في الطومه، عايشه معهم صالحه اختو الهجاله وبنتها مليكة، طفله ظريفة ومليحه، بصح يماها شوية تقلاله ما تتفاهمش مع خوها زبير، ساعة على ساعة يعطيها طريحه، عايش لا خدمة لا قدمه، حاسب روحو هزي في الحومه. ها هو الكرسي العثماني اللي ما تكسبوش غير ماني. سي سوبير سمع بيه هو تاني جاي يساوم فيه عند عبد الكريم تاجر في الاثاث القديم الحقاني اللي ماشي قابل يسمع فيه ب10 ملايين سنتيم. خرج قباله من عنده وجا لدارنا، شوفوني بقوا جاد اللعه في يدو. من بعد نهار ولا يومين الزبير خالي ويما كانوا متفاهمين زعما باش يعملوا فيها الخير، خداو كل التدابير، جابوا لها كرسي المشلولين. الحاجة وكلا كي سمحتي في التقديمات ما حبت تسمع لي حتى كلمة عنده قيمة، اما الكرامة ما تنباع باي سومه. ايه حكيت لكم على دارنا وعلى الجيران ونسيت نقول لكم بلي انا رضوان. اهضروا لي على الموسيقى والميزان، ما تفكرنيش في الامتحان، هاد العام نعاود نجوز الباك ومازال قاتلني le trac. لو كان يخرج اسم ملكه في الجورنان وانا نخسر نصبح شمان. سكاي مليكة فخار. الله غالب هذاك اللي كان بنت صالحه حدها مزيان. الدار الشعبي طلبوا ماني اللي خاطرها وسع وزهواني باش يديروا صرف الفوقاني. الحاجة قالت مرحبا بجيراني. وانت يما تمتم طلع لها الضمار غير سمعتها سلفت الدار. وفي خاطرها نجيب المطربه سلوى وانا لصقت فيها صالحه باش السهرة ديالها تكون مليحة. حبيت نجيب لها الجوق تاع صحابي وندير لها حفلة حوزي شعبي في القصبة. الخرتاجي راهو يدور صباح وعشية وقت الفطور. كل يوم رايح ماجي بحال عمي عثمان البسطاجي. والسي زبير واش راهو يدير؟ مقصر مع صاحبو عمار حتى جاهم واحد يشطار حميدو راه غير كيما دخل من بالما جاي يزوخ على الناس الحومه. قال بلي تعرف تما بواحد العجوزة شخصية القصبة الزواليه غير معاه اللي تحيا يا ديدو. بصح قبل ما يجوا les touristes زوار لازم الحومه تنقى دار بدار. الغد من داك زبير راح يبوق باش الحومه تتنقى وتتزوق. حاجة مليحة رايحة خسارة. قالت البهجة بنت الكناس في الحارة هي الجاره الوقابه الكوسار البوابة. لكن عمي مبارك باباها خيار الناس كما عبد القادر جارو، كل واحد فيهم قايم بدورو ينظف ويبرقش عتبة باب دارو. هكذا الحومه صبحت تشعل وتبرق. شوفوا كيفاش يبان الفرق.